واش باغي تربح الفلوس غير من تليفونك وبلا صداع راس؟ اليوم غادي نشرح ليك موقع كاش باب وكيفاش خدام من الاول حتى الاخر. هذا الموقع ساهل بزاف، كتربح فيه غير الا شفتي الاعلانات ولا غير الا عيطتي لصحابك يسجلوا معاك. كل فيديو كتشوفه كيعطيك نقاط، وهاد النقاط مع الوقت كيتجمعوا وكتقدر تحولهم لفلوس حقيقيه. وهذا الشيء ماشي غير كلام، انا براسي جربته وقدرت نسحب الفلوس ديالي، وكيوصلوك حتى الوكالة بسهوله. وفاش توصل لخانه الكود، دخل هذا الكود باش تاخذ نقاط من الاول وتبدا مزيان. اليوم غادي نوريكم واحد الموقع اللي قدرت نسحب منه الفلوس بنفسي، ماشي غير كلام، عندي الدليل. دابا باش نكون واضحين، هذه الصورة ديالي في الموقع كاش بيب. ملي تسلمت الدفعة ديالي مشيت لوكالة وفاكاش وخديت الفلوس ديالي، وكما كتشوفوا التحويل موجود وفلوس سلمتها. يعني ملي كتدخل اول مرة هذا الموقع، سواء دخلتي بالتليفون او بالكمبيوتر، يعني راه بحال بحال. يعني اول مرة غتلقاو هذا الموقع يعني في الوصف كاش بيب، ولا غدير كاش بيب غادي يطلع لك هذه الواجهة هذه. يعني اول مرة اللي غيتسجل بالموقع غيدير التسجيل، غيطلع ليه هذه الخانة هذه. يعني غيدير جنس اللي ذكر او انثى، الاسم يعني اللي كاين في la carte nationale، حاول يكون المعلومات دقيقة وما يكون فيها تحت، ما يكون فيها حتى خطا. يعني غدير النسب ديالك مثلا على سبيل المثال، مثلا بحال هكا، الاسم ديالك مثلا، دير السمية ديالك، العمر حاول يكون هذاك الشيء صحيح يعني اللي كاين في la carte nationale. البريد الالكتروني حتى هو يكون صحيح، باش مثلا ملي تكمل المبلغ ديال 1000 درهم ان تصيفط لهم السحب ديالك، يصيفطوا لك الكود باش يعني تسحب يعني من الموقع وفاكاش، وكلمه المرور باش تسجل في الموقع. وحاول دير هذا الكود هذا اللي غادي يعطيك واحد المبلغ اللي غادي تبدا به في الموقع، غيقدر يعاونك. غتسجل، غدير هذا الكود وغدير تسجيل. ملي غتسجل اول مرة في الموقع، انا déjà مسجل وعندي انا déjà مسجل، غطلع لكم هاد الواجهة هادي. يعني كل فيديو هنا تفرجتي فيه غادي تاخذ 200 نقطة، ونحاول نمشي للنقاط اللي كيكونوا فيهم 300 نقطة، يعني وهادو ديال 1000 نقطة، 2000 نقطة، يعني هادو راهم واعرين وغادي تساليهم بالزربه. لا خلصتي واحد المبلغ اللي هو 49 درهم اللي هو قيمة 50 درهم، كتدخل VIP. مثلا غنوريك بحال هكا، غادي نوريك مثلا كيفاش دير ليها. قول لهاد البلاصة هادي مثلا باش تقدر تخلص 49 درهم باش تخلص الاشهار ديال VIP، يعني كيعاونك بزاف وكيعطوك بزاف ديال الامتيازات اللي كتقدر تعاونك بهم هاد VIP. صافي، يعني كتدخل لهاد الواجهة هادي، يعني كتدخل لهاد الواجهة هادي، يعني كتسكريني هاد التصويره هادي، كديها لاقرب وكالة ديال وفاكاش وكتقول لهم بغيت نخلص هاد العرض هذا، كتخلصو صافي مباشرة كتدخل VIP. لا تقدر يعني تخلص غير ب la carte ديالك، يعني من الموقع نيشان اللي عندك، يعني تقدر تخلص بالموقع نيشان 49 درهم، ولا تمشي لوفاكاش وتخلص 49 درهم. يعني ملي كتخلص VIP او لا غير تخدم عادي في الموقع، يعني كنحاول نمشي للنقاط اللي كيكونوا فيهم 300، كيكونوا فيهم كبار. على سبيل المثال يعني ندخلوا اول فيديو مثلا نتفرجوا فيه، كتدخل بحال هكا، يعني كتدخل لهاد الفيديو يعني كتفرج فيه، يعني كيطلعوا لك واحد الحاجة خاصك تورك عليها، يعني كيعطوك واحد الحاجة بحال هادي، cliquer clique، هنا كيعطيو فيها الالوان، يعني خاصك تكليكي عليها ضروري باش يتحسب لك النقاط ديالك. بحال دابا كما تشوف ها هي عطاوني 8 دراهم وزادوني 200 نقطة، يعني كل فيديو غناخذ عليه مثلا واحد نسبه ديال المال. ها هي كيطلعوا عليا هنايا، كدير ليها clique صافي، ها هي ولات عندي 12 درهم، يعني بسهولة ديك، يعني شي ساهل بزاف. ها هما زادوني هنايا، شحال زادوني هنا؟ هي جمعت 270 درهم. ملي غادي نكمل هاد 30000 و 20000 غادي نكمل هاد 1000 درهم، غادي نجي لهاد الخانة هادي، هادي من هاد الخانة هادي يعني ملي كتدخل VIP يعني كنقدر نشري هادو، كنقدر نشري هادو، فابور، هادو يعني احالات، بحال قلتي كنشري واحد parrainage، يعني كنمشي نحاول ناخذ مثلا نقاط اللي كبار بزاف، ولكن هاد الخيار هذا يعني الا كنتي داخل VIP كدير ajouter كتولي عندك parrainage وكتزاد لك في الرصيد ديالك ديال الفلوس. يعني ملي كتسالي ديك 50000 نقطة يعني كتجي لهاد الخانة هادي وكدير سحب. ودابا غنخليكم مع بعض اللقطات وبعض الفيديوهات اللي سحبت فيهم، والمصداقية على هاد الفيديو هذا ولا مصداقية على 1000 درهم اللي في هاد الموقع. عندنا غادي تلقاو راني ساليت هنايا ديال 30000 وديال 20000، يعني هنا كملت 1000 درهم. دابا ان شاء الله غادي نديرو دابا بالتفاصيل يعني من A حتى Z، يعني نشوفوا الطريقة ديال السحب وكيفاش غيتواصلوا معايا. يعني دابا غادي نمشي لهاد البلاصة ديال سميتها، نديرو هكا، ها هي دي لحظة الحقيقة. بسم الله، 1 2 3، سير على الله. صافي. دابا يعني ملي طلعت بالخضر يعني راه دابا مزيان. يعني ملي غتدخلوا الجيميل ديالكم اللي رابطينو بكاش بيب، يعني غادي تدخلوا تلقاو هاد يعني تقول لك نعلم يعني بجهودك يعني كاش بيب، يعني انك راك ساليتي هذا، نشكرك على كانك جزء من يعني مجتمع كاش بيب، يعني شي غير سميتها. يعني ان شاء الله ملي غادي تبان لك شي حاجة جديدة ان شاء الله راه غادي نهضر معكم. بالنسبة لهذا يعني راه كيتواصلوا معكم واقيلا على حساب 3 ايام ولا 4 ايام، وان شاء الله يعني داكشي كيكون مقسم. يعني السلام ورحمة الله. دابا تقريبا داز شي 4 ايام، 3 ايام تقريبا ولا 4 ايام، عاد صيفطوا لي message في الجيميل انني باش نصيفط ليهم بطاقة ديال la carte nationale ونصيفط لهم التصويره باش عاد يصيفطوا لي الفلوس. ان شاء الله دابا ملي غادي ندير هاد العملية دي، يعني كتمشي كدير لهم بحال هكا يعني رد، وكتصيفط لهم التصويره وسميتها، تصيفط لهم التصويره وتصيفط لهم بطاقة ديال la carte nationale التصويره ديالها. وان شاء الله ملي غادي يصيفطوا ديك ال message راه غادي نكمل لكم الفيديو. السلام ورحمة الله. يعني نكمل هذا الفيديو، يعني ان شاء الله ملي كتسالي، ملي كتصيفط لهم المعلومات ديالك يعني التصويره ديالك ولا carte nationale ديالك، يعني باش يصيفطوا لك رمز الدفع ديالك، يعني دازت يومين صيفطوا لي يعني الكود الخاص بيا يعني في وافاكاش، يعني غتمشي وافاكاش تعطيهم هذا الرمز هذا وغادي يعطوك الامل ديالك. ان شاء الله نخليكم تكملوا الفيديو ان شاء الله حتى الاخر. Behind.